السلام عليكم أيها الرائعون. سنتناول اليوم شخصية جديدة. معلومات عن هشام سماتي. هشام سماتي ولد في 1/3/1988 بولاية سطيف، جنسية جزائرية ومسلم. أبوه ولد بسطيف وأمه ببلدية خراطة ولاية بجاية. انتقل هشام إلى بلدية خراطة وعمره 3 سنوات، وعاش هناك لمدة 18 سنة عند جده وجدته، ودرس هناك ومتحصل على شهادة كهرباء العمارات. هشام كان يعشق الفن منذ صغره، حيث مارس المسرح مع فرقة الكشافة، وكان مغنيا للراب وكان يكره أغاني الراي، حتى جاء العازف المدعو تاج الدين الذي أثر في هشام سماتي كثيرا، ومن أجله أصبح هشام سماتي يسمع الراي ويهوى السانتي، وبدأ مشواره الفني هناك. ومن هواية أصبحت إلى مهنة، وانتقل هشام إلى ضواحي بجاية تيشي وغيرها، وعمل في أغلبية الفنادق، حتى قرر أن يفتح استوديو خاص به هناك. متابعي قناة هل تعلم، لا تنسوا دعمنا ودعم القناة بزر الإعجاب، واشترك في القناة واقرع الجرس كي يصلكم الجديد كل يوم. إلى اللقاء.